تدو رسح انا هيجن انا هيجن او تنقاش تهلي عليا صاحب انت انا غنضربك هالصح انا بزاف هادشي تقول لي انا غنمشيو عند الخوادريه ولا انا مالي انا خليل راه عرفني كنشعر غنضرب امك فشي دماغ غنيري الله يرحمك الوالد هنينا صاحبي انت من الويله وتا غادي وتدور ومزوم صافي يا صاحبي خليني نتكونسونطرا مع الدرب صاحبي وانت باقي كاع ما عرفتي جريتيني مع شحال من كولومين اسمع لي يا صاحبي الله يرحمك الوالدين كون معايا نادي انا كنت سمن تسنت ها صاحبي ما يطلعوش يدك شنو دابا الويله وتا الدور تلفت مال دابا ربي جرى غنريح لك انا هنا والله لازم تسمع لي تنشقف يا الله اذا ما نشقف الله يعميني خالي بربي تنضرب شي شقي تسمع لي راه غنبرق قمك راه غنضربك انت قطعت جهاز محمد راه غنضربك راه محمد راه تقطعت تسنط لي يا صاحبي انت مالك يا صاحبي ندير بك مالك مالك انت مالك يا صاحبي راسك العربيه جدرميه كنعرفهم غدا الثقافه ترى داربي داد يا صاحبي انت مالك جبت السبسي صيفطوني راه حشيش هذا راه بحال الحشيش بحال كلشي راه شدوا لي البوليس هذا وانا راه تقطعت اش غندير وانت قطعت غنمشيو لدار اختك اصاحبي وكمل انت مالك اصاحبي قربنا نوصلوا انت مالك هو وانت راه دار اختي كاع ما لقيناها مصبات كدور بيا حيت انا محمد راه باغي نضربها شقيه راه قمك راه غنقطع لك السبسي هذا السبسي تقاديك هموشة قالك بريكا غتلع الدار تلطع الدار فوق العيون ماش على شي قوير ما غتش على الوالو هزل هز أنت هز صاحب بارك واحد الحاجة انت ديما انا مضرب معاك صاحب انت والله انت حقا والله انت معدد والله انت معدد سير بحالاتك صاحب عشوره شكون وهلا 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 حي ونهار فينا هذا مع الصحة اخويا وي كي داير الصحة يا انت مالك العام اللي جاي لقاك مصرفة انت الخوادرية انت ما قولي كي دايرة بحال راه دار بيضاء هذه تتشنق شوية صافي خليني كنت كعيانة وياها في الطريق ضربت وقع فيا ومن قبيلة ويبكي عليا علاش ضربتي؟ وانت راه بغيكني ليا ياك امي الله يرحمك غنقول لك ما ضربوش هاي سمعي لي واحد نضيع هذيك المهروية لعيبة سمعي سمعي تبقيات نضرب تسمعي اقول لي تبقيات نضرب تسمعي يا صاحبتي سمعي الله يرحم لك الوالدين مرحبا ونهار كبير صافي دابا انت عرفتيني علاش جيت عرفتك علاش جيت واش سمعي ليا قول كاين ماني دار بلا كلشي كاين البيبان مفتوحه في وجهكم مرحبا وزيد القدام واش بغيت نقول لك حنا غندخلوا سيري قول لي المراجع واش هوارتي يا خوادري لا اخ انا خليت المالين البلاد ما يقول اخويا راه ولات كتبان لك سكت صاحبي سكت صاحبي سكت انا نبرق قمك اصاحبي تسكت ندخل انا وليت بحال البقره وانت وليتي بحال النعجه ديك اللي ما كتولدش عندنا في الدبار لا دخلت كنشبه داك السلوقي فين من هنا دخلت تما كي دايره خمرك بالله جايب لي هاد الحروي هذا وباغي يحشمني هنا وانا دافعه عليهم كبير وكنقول لهم بلادنا بلادنا وخوتي خوتي هنينا صاحبتي انت عرفتيني علاش جاي دابا انا خاصني نلعب بدماغي جاي معايا هاد المهروي راه هو غيفاري لي القضيه هذا يفاري لك هذا وراه هو راه هذا هو هاد المدصص غيدير شي حاجه هذا هو الطعم ديال البلان صاحبتي سيري عندهم قول لهم راه خويا جا سيري انا نتسناهم هنا ادخل الصاله مرحبا بك ولا صافي كوني هانيه وكما حمرنا الوجه لديك السيده انت غنحمروا لك الوجه ايوا صافي كوني هانيه ان شاء الله يكون خير يلا الله يعاونك شنو شي القايه فرحيه لاله وسعديه لاله وشدينا بريكول كي دايره بريكول ثاني اختي غتخدمي في ضرب وعزه في واحد مولاي الفيلا عندهم اسبوع شدي لي راسك صافي خاصنا عرخه حتى هيايا شكون هي منال علمي حتى هيايا مال منال منال حتى هي تنشوف معنا خلينا من هذا الشيء الناس راه لاب شويتي كنكرع شي حاجه زينه تحمر على وجهي مالك اختي شبغيتي جاو عندنا الضياف جاو خوتي من العربيه ما لقاوهمش يجيو على اليوم واش نقول لهم نجري عليهم اختي عيد مينا ورث انا ما في راسيش ما في راسك شي حاجه عيطاش لك ما يقولش حنا جايين ما علمونيش داروا ليا مفاجاه حنا كنقولك حنا ما عندناش مع المفاجاه انت عارفه انا فاش خدامين ماشي يا اش قتليتي مجاي عندنا وثاني دابا انت غيمشيو ويلا دخلوا نسوقوا لهم سمعي نقول لك داك التبهدل ديالك ما عنديش معاه نسمعك قلتي لخوتك كاش كنخدموا انا وامي ما نقولش لا قولي لي ما نقطع لك داك الانسان من الجدر ديالو ما تسماش انا فاطمه الزهراء والله ما نشد عليك ها والله لويسي ما نقولها لا قولي حتى تعدوسي والله ما نقول عليك داك الشيء عاودني منك والله يا ميتي انا غنخرج ونخليك منك ليها غدا كي غندير وكي غندير ملي غنبغي ندرب وامي ملي غنبغي ندرب واش غادي نديروا دابا تبقى لك في التدريب وبقى لك في المشيه ملي غنبغي نمشي ما شغلهمش فينا غير غدا انا وياك ما شغلهمش فينا غدا بخالتي وهادي وادي العلال عندها ماشي مشكله ما حضرتش نهار ولا يومين ماشي مشكل مو تفمها
ما لقى لك جو ليش جايين؟ اش بغيك يشوف كيشوف كيجلسوا على الماكله والشرب ماكله وشرب ونوض خلاص سلموا عليهم راه يسولوا عليكم شنو تسلمي عليهم انت راه ما الناس مع حد قلت انت بغيتي تنوض كبري بيا انا مزوقه فكاع ما كنخسر لك صافي دابا نوض نكبر بيهم راه دابا نوض سيري تبعدي صحيحتك شتي وخاج عويقه دريويشه يلا نوضي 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 بركي معاه وحنا شايين نوضي قولي ماما شايين وخالتي نوضي اشنو يا يلا ما كنت نهضري فيا واش غتشدي معانا الحته الله يقطعهم عشان شنو انت نهار الاول ما خديتيها لولدك مين كانوا عينك فيه ما لقيتي لي غير هادي كانوا الشيخات حداك عام ست فين وقلنا اللهم هي بعد صبيبيره صبيبيره نوضي كبر بخوتها نوضي كبر بخوتها جايين ولي مزربيه صح تاع تحفي الزربيه كل يوم جايين صاحبي تحيد سمسي حيد السلام عليكم والحاجه كيداير كلشي مزيان الله يحفظك وكيداير الحاجه حسنه لاباس اولدي كيداير مع الصحه بخير خير السلامه الله يسلمك ونجيك اسمحي لنا على هذه المجيه وصافي لا لا ماشي على الحفله ما على تشاورت لا ماشي وكفا جينا نقضيو واحد الغرض هنا المحافظه بغينا واحد الارض عندنا ندخلوها ان شاء الله في المحافظه ان شاء الله وصيفطونا لنا الدار البيضاء وجينا عندكم مرحبا والف مرحبا يا زهرنا البركه والحاجه كيداير لاباس اوليدي انت بخير والله انت مزيان الله يحفظك الحمد لله شكون انت حطه هذه وكلشي على الحظ لا لا والله الا شوفيها ماما شوفي تبارك الله كويسه والله باغي نمشي للمحافظه وانت راك عارفه شي عطاو قيمه كبيره الله يحفظك الحفاظه ملي يشوفوكو ما كاين عام من داك اش كيقول داك العدمان شاوش شاوش من الشاوش حتى السنيوله شوفي هذا عندكم شي معرفه تما في المحافظه ويلي لا شي معرفه عندنا واحد تعمل يشوفوك بحال هكا ويلي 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 حاجه نسولك واحد السؤال برا قبل ما تدخل حاجه نسولك واحد السؤال خليني نسول انت خليني نسول هنيناه انت جايبني معاك وكتقول لي اش بغيتي علاش ما تسيني نسول مالك حاجه الدريه عندك ويلي بالسروال مزوقه بحال هكا سبسي سبسي كم طالعين علينا سي عيسى سول سول مال الحاجه خليه يا بنان الحاجه شدتني القطعه ديال خوتك الحاجه شدتني القطعه ايه عاود دير لي فهادشي في الدار لا غنمشي لا نطلع السطح ولا نطلع السطح لا راه نطلع السطح نمشي خلينا سلوبي سير طلع السطح سير سير وتخبر الجيران كاينين هو السروال اللي لابس حاجه حسنه سمحي لينا الله يرحم الوالدين حنا ما غنتقلوش عليك مرحبا بكم شحال غتجلسوا حنا شهر شهرين بالحق شهر شهرين شحال باغي تجلس لا بما طبعوا لنا ديك الاوراق ديال المحافظه ان شاء الله ونمشي علاش ماكس اخويا غتشري اقامه على قدام لا دابا اختي عندها واحد 17 قطار فهمتيني بغيت نقاد امورها ان شاء الله ان شاء الله جلست 3 شهور 4 شهور الدنيا هذه غنشوف الصينيه دابا تجي الصينيه تجي وجدي معاها فهمتي دابا الحاجه حسنا فهمتك اوليدي شي كاين وصافي ايوا صافي وخلي ان شاء الله راه بغيت نتزوجو من دار البيضاء بغيت مرحبا بي اويلي مرحبا بي دير بخير ان شاء الله لا بغا ان شاء الله حتى انت خاصك تجوج لا باقي شويه خالد عنده واحد 30 قطار خفت عليه يدوها لي الدريات ايوا صافي نجوجو شي في هاد يومين ان شاء الله غنلقى لا لا ماشي دابا تا نشوف مزومق عندني لا لا ما تخافش اخويا كون مزومق راه غادي ترجع للطريق يلا انا غنمشي نوجد معاهم سيري سيري 30 قطار سيري نوريكم 30 قطار انا ورا علاش نحط الكيكه منين لا حبيبتي تمحنت نعاونك انا اللي درت قفرت ثاني وين ما درتي والو عارف انا عزيز عليا وكنحماق عليك كنموت باش نخليك يدك بوحدك ومال زفاطه مالك اش انا زفاطه ومنين تختي انا كنكذب عليك وديما تصهدي فيا ودوري فيا وتعيريني نحزه راه كيقول لك ضربي الحبيب زي اكل الزبيب كون ما كنتيش عزيزه وغاليه غنتعامل معاك هكاك زي الحبيب اكل ما تفكريش بزاف وما قلتيش لي يا حبيبتي تبارك الله راه عندك البطارات تبارك الله خوك اخوك سي محمد قالك جاي هنا على قبل شي البطارات ديالك باغي يسجل ويحفظ ما عرفتش شي حاجه محافظه من محافظه وانا من كسابان عليه شنو قال لك سي محمد خوك خويا قال لي تبارك الله عندك الخير لا تشيل هذاك المزومق ديال خوك لا هو النيت انت عندك 15 وهو 30 قطار والاخر هو 30 قطار مالها جهدي تبارك الله الله يزيدكم والله يعطينا حتى حنا من عنده صافي قال لك خويا كاينه كاينه انت ما كما قلتيهاش لي انايا لوزتك وامي نسيبتك عدوزتك وتنعرف انا واش عاد نقول لك انت انا براسي ما خورت انا يلا ولات في راسي ايوا كاين شي واحد ما يعرفش اش عنده لا خوتي حنا شي صحي ميد خويا هو با انا هو كلشي هو اللي عارف كلشي اش عندنا حنا والله ما عارفش هو اللي كلشي هو كلشي عنده في يده انا بغيت الحال عارف اش كيدير
لا الله يخليه لك. هو الكبير فيكم راه تبارك الله اللي غادي يقوم بكم. هذا راه جا بغى يفرق كل واحد يعطي حقه. وجيت تبارك الله رجعتك 15 قطار. والله كثر خيرك. انا يلاه نشري الذهب ونتهلا في راجلي ونتهلا في راسي. وحنا نسيتي لوستك ونسيتي عدوستك. نشري لك زوين بحال هذا في الليموني. بحال 15 قطار شري زي في الليموني. وما قلتي نشري لك بارطما، ما قلتي نشري لك اختي طوموبيل، ولا ما نستاهلوش انا وميمتي. صافي عرفت راسي اش غنشري لك. اش تشري لي؟ غنشري لك ديك الطوموبيل اللي يقولوا لها البقرة باش تهز بها الباطريات. والله تعزيزة عمرك عليك. صافي عزيزة عليك اخواتي وغالية. عمرتي خلاص عمرتي. شكون كاين؟ اللي يوريك شكون اللي كاين. كاين سابك اخويا. داول بلا جاو عاوتاني جاب ولكن هاد الخطره جاو جابو جابو شي فلوس هوا شي عفلوسو فليسات داخلين خارجين انت خويا عليا مزيوده قول لي شنو جابهم جابو الفلوس قال لك اسيدي جابو القطارات مرتك وارثه القطارات هذاك السبسي عيساوه ديال خالد هذاك كيغدو هذاك كيغدو حتى هو قال لك اسيدي راه وارد مع شي 30 قطار ويا بيني وبينك امي الا كانوا وارتين هادشي راه واخا يكون كيغدو راه غيغلط الفلوس راه كتغلط امي وهادشي دابا واش نسولك واش مانان عنده شي حاجه فهادشي واش نور مانان ما شحال هي من قطار عنده واش 15 ما عقلت كاش كان يقول خواته هو عاف جيبها فمو قول بوتي كامل كانت خازنه علينا وانا كانت عارفه ما كانش عارفه الهويه اوك شوفي الله يرحمكم الوالدين قيلوا عليكم مراتي عطيه واتساع ياك ود الحرام بلاصه المخيره ديالها عرفتي والله وتخرج من فمك حنا خدمتنا كي دايره يا وليدي اللي نديرو لك راه ما نعاودوش لك انا وما ما نحكيش لك شوف انا صقع ياك اللي بغيتك تعطيها ليا ولا لا سير خرج وما تجيوش انا ما تباتوش شي سيمانه انا جاك وتيزيو عليا يرحم الوالدين هكا كنبغيك ولكن بغيتك هما واخا راه تموت عليهم بالضحك ميق عليهم شويه لبسهم لعندك شي لعيبات ولبسهم راه العاقه تما كوني هانية طرب أنا شوفي الوالدة شوفي نقول لك ياك شيا سي محمد ياك سميتو سي محمد سي محمد وخالد خالد احسن منهم وانت ضربين على حسابي باش ما يتنقاو لي وشعلوا يتنقاو لي وشعلوا صافي راه قال لك باغي نمشي للمحافظة وباغي نصايبوا الوراق انا نمشي معاهم اش كندير انا سير ويلي ماك باغي تبركو وانا نضل لا ناعس نضل انا ناعس لو ما فيق ليا بعند سابك بعدا يوليو عندنا شي حاجة في من تلاها اللي يقولوا انا راسي شوفي راه غادي نخرج تسمعيني الواليده راه باقي ما ضربنا الحديد كاع باش نقولوا واش سخن ولا ما سخن خاصك تضربوا ما حد سخون هو سخن بعدا ومالك راه جاي من الملاير ما غاديش يكون سخون خلي الواليده بعدا تيتزاد ونسميو سعيد يلا انا غنبدل ساعه اخرى سير طلع عليهم بعدا ولا تبدل ساعه اخرى الصواب والاداب كي داير سير طلع عليهم وكي دايرين وهادي نسابي العزاز اش حب الخاطر الواليده سير دهن السيري سير اوليدي ميت هاد عجبك هاد الوقت الحال هكا اللي واقف ما خدامين مردانين تيايا دخلنا في الوسط صحيح انا بقات تبان لينا الجريانات اللي علقوا لينا الاخرين لا اختي انا توحشت العياط توحشت نطلق داك الحلق توحشت الغرامه توحشت الشطيح هذا ماشي ديال الجلسه امي ايوا صبري على خويسك الطيب شوفي بعد هاد لافير اللي حنا غاديين فيها وعاد نشوفوا داك الشيء راه ما غاديش يدير اش من لافير شوفي لنا لافير ديال خالد مال خالد دوري بداك الدمي ديما يو داك المستوف حيت حيد عليه غنضوبي مسوه عدو العاقه امي هذاك النهار كنهضر مع منال كتقول لك السي محمد راه هو الكلمه وهو الري هو الشوار راه كلشي عنده هو واخا عنده هو ولا درتي بهذاك وغايقول لي عطاني حقي باغي ياكلو فيه اختي ننظر انا بالراس الكبيره شوف مع السمح لا لا خوتي داك الراس كبير عطيه اتساع داك راه اكبر ميكروب على وجه الارض ولا كان هو اكبر ميكروب على وجه الارض انا اكبر انتيبيوتيك لداك الميكروب واش نقول لك اختي وحنا منا نشدوها منين تقالت ومنا حنا نقلبوا على الصعيبه والسهله نخليوها امي كيعجبنيش الراجل الساهل كيعجبني اختي الصعيب وحنا دابا راه ساهله بفلوسه البقره وعاتب عيني على نهار واحد في حياتك وتربحي علاش حنا غنبقاو نقلبوا على الصعوبات ونقلبوا نحنا على السي محمد ويمتى يتشد لينا ويمتى يدير مالنا على التمارة كاملة بيني وبينك امي انا غنطيح غنطيح نطيح في الليزين واش يخدم علاش بغيت الزين راه قال لي العبد فلوسو راه لي الفلوسو الزين ما عرفتش كيقول ليها ديه لمو تشوفو هو هي هادي اختي عطاني انا عداك العبد انا بفلوسو وداك الزين خليه الراس وخليه هيك غيكون حاس براسو
ايوا صافي نشوف الخالد اصلا ساهل داكشي تي دغيا دغيا هو حنا هادشي علاش قلنا حنا نقلبوا على السهله اختي اش بغينا حنا الواعره حنا والصعيب نمشي نقلبوا عليها والله الا هذاك ساهل من خا قبل قطار 30 قطار يما 15 17 قطار ويلي والله الا قلتي حنا كنسناو ديك 200 درهم ديال التيكيت هاتي دابا هاتي بديتي كتدخل لك الهضره مع الله شوفي كي ربيت وعرفتي اش ربيت والله لا خدا في يدي تا سويمينا يلا خو انا هاد السيمانه طولتي مع خويا ياه انا غنوريك من دابا اختي سير اختي بيني حنت يدك هذاك سبسي عيسى هو تا هو المحل معاه سيمانه خوي سي محمد واهلا انت كي داير كيف داير هاد الراجل خير صحيح لاباس عندي لاباس الله يحفظك ما تبانش ليا مقلق وعيا لا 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 صحيبي ولدي شحال نقول لك صباح مشينا للمحافظه داك عاونا كاع حتى الحاجه اللي تخسر خاطرك راه ما كايناش تقول لي شنو كاين وانا ناتيك ودي اش غنقول لك مشينا للمحافظه على قبل شي ارض تما هي بغينا نسجلو ونحافظو بغينا نبيعو ديني خوادري وخوادري قالت هي خوادري هي معاكم في هادشي معاها وانت بيني وبينك هادشي هذا علاش ما قلتيش لي انا نقضي لك الغرض دابا بعدا راه نسيت الخدمه ديالك شنو هي وانت كتسولني شي القايد اه الا شافني انا آه. كيعطيني التحيه التحيه دابا انت فوق القايد وانا الا مشيت معاك للمقاضاه راه غيفرشوا لك الزرابي ودوز معاك مغمضه انت شكون زعما سيادتك راه خدام في الدوله احنا بالله ودوي بشويه وسرنا ما سرنا احنا بالله ومخليني نضرب بوحدي انا اسمعني اصحيبي وين هادي وين هادي واي حاجه بغيتي تقضيها في المقاطعه دابا حول اختي انا دخلت قايد مزرزر كامله دوبات وداك الشيء يعني انا اللي شاري لها داك الشيء شتي داك الشيء كتشوف هذا سير الله يرحم لك الوالدين سير الله يحفظك يا ربي امين زيد دعي شي دعوه سير الله يكرمك يا ربي امين سير دعاويكم نتوما يا ربي تفرج عليه لا صافي صافي يا ربي يا ربي ترد بيه يا ربي يا ربي ترجع للطريق وصافي صافي صافي بارك اش غنقول لك غدا ان شاء الله راه غندير معايا واحد السيد غنمشي نقاد معاه شي وريقات ياك انا نقاد معاك كل شيء تبغى شي سيد راه ينصب عليك ينصب عليا وين ينصب عليك شقف مزيان لا هذا خايب عليك هذا مخرج لنا الطبيب كنضربوا شقف من الغداء العشاء الفطور ديالك مطريطمو مطريطمو هادشي ويلي كيلو في الماء طورت اصحاب العروبيه مروان اخويا خليك في الدار تحت راه بغيتك على واحد الغرض مرحبا انا مريح نضرب شي شقيفات ونبعد عندي يلا صافي ونوصيك ما تمشيش للمقاطعه بوحدك راه عاود ينصبوا عليك بعضي لا لا ما تخافش يلا الله يرحم لك الوالدين اي سال عليك نوري الوالدين قبله كلم عليا انا زعما انت من فرشو جرابي تا سير يا تا انا قال لك يقول شي خسير نعيق بكم بلاتي نرد بكم كاملين الطريق ما عرفنا ناعس بنادم ولا تراكتور خير خالد وخالد خالد سي خالد خليهم يسرحوا خليهم خالد يا خليهم وخالد خالد صباح الخير كاين شي واحد باقي ينعس ورا الغدا بحال هكا انت راك خمالتي رعده جايه بنعمه ولي كنفيق فيك عب شويه زاد دقم بشويه وترى اش درت ليك انا اش درت تبارك الله عمر ما شي واحد كيفيق من الناس وغزال على مزيناتو تبارك الله اش هاد الهضره اللي كتقول فيها فاطين وها كنقول علي كاينه خالي تبارك الله راك غزال ومسرع انت احسن من السي محمد كاع في الزين ويدي خلنا عليك بالله والله قول لي ليك ما كتعرف شي وحده في الدوار وصراحه واخا كنعرف وحده ولكن راه والله ما نكذب عليك وحق لا اله الا الله نقول لك واحد الكلمه عنده واحد الموسطاج وحق الرب العلي العظيم مشى كيدق كيدق يبهلو ولا هي وصراحه راه هادشي هي قدام راه كتبان زوفري الحب مش عيب شحال دابا باش جيتو للدار بيضاء وانت جالس في الدار اش بان لك نوضو نخرجو انا وياك نوريك الدار البيضاء كي دايره ونديك حدا للجامع ونوريك البحر ونديك المول ونديك القهوه اش قلتي دخلنا عليك بالله نساري كازا نخليك ها فاهي فيها دار بيضاء كامل كلها نشوف الشهبه نشوف الزهره نشوف كلشي كل الشهبه ولا الزهره شوف علي حداك بعدا نمشي شوفي انا نهز جلابتي وانا غادي معاك سيري سبقيني ما عندك شي حوايج من غير الجلابه ماشي مشكل صافي البس الجلابه انا غنمشي نلبس عليا ونجيو سيري سيري صافي سيري يلا زوينه هذه قالت لك واش ما عندكش احسن من الجلابه
تلقى عميلي أبوك تعرفي تشي تعرفي شي فين داروا هو السبسيدية دابا دابا غير تحط الغداء صافي من قرائم تاتي عفوا تاعي يا زعيف هنا في الدار هذه مالك اخويا اش قلقك لي انا صاحبتي يا ودي كامل ذاك الزرافه غيتوضروا وانت فين بغيتي يتوضا والله هو انت غنفاري معاه فاش اخي في البلان هنا بلان نجيو من الاخر ها شو كيوليتي لابسه ستي شو وليتي كديري زينه كيف زينة تتذكر فين عمرك درتي العكار؟ ها؟ ورا ضروري ضروري عمرك شي شي شيخة بالعكار وسكتي لا يسمعوك سكتي سكتي لا يسمعوك ولا بغا يسمع يسمع انا على هاد العيبة ديال الشيخة انا شحال في الصغر كنت كنسمعك مع الدريات كتغني وكنقولوا لي الناس ديال الدوار اختك عندها صوت ناضي ها وتغني وتقول هو دابا راه الموهبة كبرتها لي سمعي ليا انا هضرت معاك وقلت لك كلشي في التليفون باش هضرت معاك قلت لك ما تخافيش انا جيت هنا غنطردك هضرة معانا وانت؟ غنفرقها السيمانة حلشك. انا شفت معي شو الاوهام ولا كنشوف حنا عندنا شي اراضي عندنا شي ورد وانت اللي قلتيها اليوم خليهم انا تبع الكذاب حتى الباب الدار وسولتني وقالت لي تلقى هذا باش نبقى مريح عليهم هنا باش ناكل ونشرب ونعرف شنو بو كاين الاخر قال لك بغا يعاونني قال لك يمشي للقياده وكيسير هاكا يديروا لي خويا انا مزوقه فيك راه والله وتشدني لوستي تنحارني غير الوده حتى الوده سبحان الله العظيم كنتي طايره الطيور اجيتي لهاد الدار بيضا ونتي تقولي هوك واعرين واعرين ولا واعرين كي سيري ها سمعي اش غنقول لك زيري معايا الصمطه والصمطه مزيره شحال هذه في هاد السيمانه شي هاد الناس هادو غردو من طريق وهاديك النوعيه ديالهم غنخرجو يخدم غيمشي يخدم يضرب تماره والله يوي مسكين رويج لي على قد الحال تهنينا هو طول مني تهنينا وخايب عليك طويل تشوهينا معايا بعضنا طويل بلا فايده صافي انا غنهضر معاهم نوصل لهم كل شيء ما تجبدنيش لا انا غندوي معاهم بالطريق هذاك الشيء ديالهم ديال الدار والله غيديروني تحت بالصباط صافي هنينا انا ما غنمشي حتى نقاد لك الطريق نقاد لك كل شيء ما عرفت واش نقاد لك عقول في حياتي خليني انا شيخه شويه يعني شويه ساهل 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 عندكم كيسالي الزباب تاع الماء قول لي عجبتك القهوه هادشي عندكم زوينه شيش كدير بلاتي بلاتي نعمر راسي شي كيميسه هنايا واش باغي تشوهنا كل قهوه كل كاميرات اش من كاميرات كتعرفي شي خليها شي شنطه خليت بغيت نهضر معاك شي حاجه خليت شي حاجه لا ندخل صافي ديال الكاميرات غيجيبوني البوليس رجع داك داكشي مصيبه كحلام هاد شوف المره الجايه غنجيب لك القهوه واعره على هاد شوف فيا انا شوف فيا انا اه نعم نجيب قهوه احسن من هنايا ماشي العرب الحاطه بحال المدينه بحال المدينه بحال مولي المدينه انت باش احسن من بوك انا ما عجباش الحطه هادي عشف عتبه انا ملبس عليا خويا السي محمد هذا شحال عارف هادشي خالد بغيت ندوي معاك هي انا كنسمع عرفتي انت كامل كبار شويه مقشرين خالد كتعجب والله ما قلتيش لي انت كتعجبيني انت انا راه مع الاول اللي شفتك فيه حق الرب وانا فاقده حلف حق لي فعلا شبات حلف خوك سمحان ولا لقيالي فهاد النهار تا انت كتعجبيني اجيتني اخويا الحلف اجيتني اجيتني صافي انا غنفيك انا غنفيك انا غنفيك انا اخويا بحال لقينا راشد قول لي يا قوس انا راه بغيتك الحلال بغيت نتزوج بك زعما على سنة الله ورسوله اش قلتي ماشي مشكل قول مع خويا سي محمد اللي قال لك اياه انا ما نزيدك الله يسخر علاش انت ما عندك كلمه خوك اش دخلو لا انا عندي الكلمه على راسي ايوا خويا عنده الكلمه عليا لا انا بغيت الكلمه اللي على راسك انت انا نقول لك الله يسخر ولكن الخوادري وانت الخوادري هذاك اش كتعرفي راه هو اللي كيعرف انا كتعجبني وانت كنعجبك الخوادري اش دخلو البنايه راه هو اللي مشي كيفاش مولش هو مول باكيه زعما أيه؟ وعلاش انت ما عندكش حقك ما عندكش رزقك ولكن حقي هو حقه يا الهبيل راه حقك انت بوحدو وحقه هو بوحدو وان شاء الله حقك انت هو اللي يولي حقي انا وياك فهمتي شي حاجه صراحه ما فهمت والو قلتي لي نمشي ندور حدا البحر فين هو البحر طلعتيني انا مال سطايله حق نوض غنمشي وحده البحر نوض نوض الله وعسى تحل الدماغ شويه نسلك لي ما عنديش باش نخلص يا ولي راه انا اللي غنخلص تفيتي انا واخويا راك بارك جات عندي فاطمه وهي تقول لي يلاه خرج نضرب بيك واحد الدويره
بديتني درت شويه وسركلت شوف دار بيدا. اسمع ليا بالنمزه ومخ الاخر يرحم لك الوالدين، راه غنشدك نضرب لك راسك مع الجليجه اخويا. انت ما ندير حالو كامل تعرف انا نهار الاول هضرت معاك قلت لك غنمشيو لدار بيدا، عندي واحد البلان باغي نمشي نديرو. انت وليت مزومه وليت خارج ليا وداخل ليا ما كاين اللي يعاوني انا. ها انا جيت نهضر مع الدريه ولات كدور فيا، انا جيت باش نعاونها باش نخرجها من داكشي اللي فيه. انا عارفهم هما كذابين كاملين، انا عارفهم شياخ كيغنوا في العريس ويديروا لي اختي تغني في العريس. ياك انا اختي تغني واش غادي لك انا؟ انا راه عجبتني الدريه وخرجت بغينا وانت مشيت بعد منها. انت عجبتك الدريه ليش؟ انت اسمعني اسمعني مزيان عندك كتعصب بس يا لدوي. دابا هي قالت لي يا اش قالت بغاتني الجواج. شتي ولا الدريه طلبت الدري الجواج وحق الرب العالي العظيم. اسمع اصاحبي اسمع ليا، راه هادو كيقلبوا على الورد ديال ملعاني اللي قلت له. انت عندك شي ورد؟ والورد اللي قلتي ليا شنو حنا نكسبوا من عليهم اصاحبي؟ انت شويه مطوخ ولا مالك اصاحبي؟ حنا ما درنا باش يا قالب باش نعاونوا اختي ونمشيو بحال هكا نردوا الدبنه دابا الطريقه صاحبي. اوك انت قلتي لي انا تهنينا معايا دي مزيانه الخطه هذه. انا كنت غنفرد ديك القضيه في هذه السيمانه. اسمع لي مزيان اش غنقول لك؟ هذه مريضه هذه مريضه. اسمع لي مزيان خليك تعيش في هذا القالب هذا. عندك دير لك هاوله اسكت ما تقول والو ياك. انا خليك غادي معاها بالخط حتى الفريق القضيه. دابا تاخذي داك البلان درتي هذا البلان ناضي دابا انا شاف الاوهام. دابا نعيش نقول لها نكتب لك كل شيء. انا انت قول لها نكتب لك كل شيء كون زينك. يلا نوض يلا نوض ودي لها الحوايج هذو نوض خني زيتي انا اسا وانت نوض غنبرق امك ورا لي 400 باغي نشرب قهوه. انت نوض ما كاين لا القهوه لا والو. شوف تقول لك تصاوب لك شي براد ديالها تيطلع تحتك من الشقوفه. سير ماشي هكا هاد الدار هادي ما فيها شي حاجه ماشي هي هادي. دبي هاكسر سيرت وحشنا نقيف نبن لا قال هي قلبيها لا قالها ولا قال هي قلبيها. جمعي لي جمعي لي الكل. سمعي خرجت لك اليوم خريط بقيت نساري فين ساري فيه وريت ولا عمرو شافو في العربيه. اش من اللي ديتو للبحر ديتو للقهاوي كون خافها من الامن الموجه ويلي بحال ما كذبتش خبز ربي في طبقه ما عارف والو. ودست انا وياه في القهوه شديت لي في يدو بحال هكا ناري ناري عجبني. والسيد داخ داب مش عاد على الوالد ولو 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 ولي جمال داخل بكي بغى الزواج. قال لي اه كوني هاني دخلك والله ومحتى قلت لي بغى الزواج. قال لي ما عنديش المشكل اخويا انت راه كل شي ديالك اش من خوك شوفي ومعمرته. شوفي صنطي ليا وعطيني وديناتك شوية ترتقيهم ليا. انا امي هداك بديت تبيني لي داك شي ديال المدينة المدنو هاكاك كوني هاني حيدي لي دوك القوامج حيدي داك السبسي ما بقاش يديرو ويلا مرجعنا بحال شي حاجه غادا انا وياك في الزنقه. صبري ما عندك ما غديري غتصبري اختي نصبرو تا وكان يولي هو يا هو يا هو. حيدي لي ديك الطاقيه دي الحلاق حسني لي داك الراس ونجري شويه. لا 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 صراحه خاصني ندير هادشي يا ولا غادا بيه بحال الضحكه والوعره. قالك جبت لي السبسي بغا يكمل لي في القهوه بغا يصيفطونا للحبس. وديري هادشي اللي قلت لك السيد ملي غيشوف هادشي راه غادي ينوض لخوه غادي يقول لي عطيني حقي يعرف الفلوس خاصهم يدخلوا. خاصني نعمر لي عيني بهادشي ديال المدينه ونفس المدينه ونشوفو تشوفو فورماطيه صافي تي دير نغلبو فورماطيه. ها بنيتي انا فورماطيه انا ما عارف حنا الاولين تقلب علينا. لا لا وتحنا ما نعرفو ناخذ الفلوس تقلب بغيت تقلبها الباب وسع من كسافه حيا. انا راه كيقول لك الله ينجيك من الشاق الا داق هذاك الا مشى تا حل العينين تا العهبي هذاك العام سطي هي انا امي المهم انا تابعه كلامك تنشوف هادشي في الحلقه. سيري سيري يلاه سيري غنجيب هاد اللبس الجديد تبارك الله على زماني. هنا تبارك الله هاد الحوايج لاس لبسه على حب الزبل. شناهو الحب في الزبل اش بغيتي؟ انت مريضه ولا اش؟ ما بقيناش غنلبسو اش تيم شويه مزنزنا مسركل لك العقل. من اليوم غتولي تلبس غير هادشي وهاد الطاقيه علاش حي وهذا علاش وانت اش من الطاقيه انت مريض وهاد انت راه وعمرك شتي شي عسكري بلا سلاح انت واش هادي مريضه ولا مالها؟ واش هاد اللبس هذا راه ما كيجيش مع هاد الشيء راه خاصك تبدل. واش عمي راه جاني مضيق هاد الشيء اش غندير انا راه جاني هاد الشيء مزومق شويه. جيتي شهوه منك واش قالك لي غندير معاك؟ انا كنسمع فيك دابا بغيتك ترجل معايا ياك؟ اه تمشي عند خوك سي محمد وتقول لي شوف اخويا بيع حقي بيع الارض وداك الشيء وعطيني حقي راه باغي نتزوج بفاطمه الزهراء. كون معايا راجل خرج في عينك باغي تنقولها لبو مالو خرج في عينك وقول لي راه بغيت فاطمه الزهراء ومنها نخلع. حتى اليوم نمشيو ان شاء الله للدار ندير لهم سكون دار. ها
ربي تيعطيني رزقي اليوم ويبيع ديك الارض وانا ما باغي نتزوج باغي نكمل ديني. ياو خليك ليا شي انت احسن منه 100000 مره. دخلنا عليك بالله انت تبارك الله دماغ وقافز. شوف كي جاتك الحطه عندك يقول لك حيد ليا هذا الشيء راهي غير منك. دابا انا وتزوين من هذا الفاس ولا من هذا الفاس باغي نعرف. تراك الخمسه والخمارس عليك من كاع الفيصان على مز زيناتك. دابا فاطمه نمشي عندو واش نقص عيني ديالي حقي اقول لي بيع واعطيني حقي خليني ناخذ البنت اللي باغي. نقول لي طني ولا نغني اليوم ابو ولا لنعس. دابا ربي اليوم تناخذ طني انا توسعتني ولوحدك الحوايج السفلي. لا فاطمه كنبغي كنموت عليك الحوايج والسبسي. لا او عمرك شي عسكري بلا سلاح. انا كنحماق عليك وكنموت عليك نشوف حلفه نديك انت ولا تديك الموت. صافي ما كاينش مشكل وبلاتي نعمر عليك شي تعميرة بعدا. سربي انا غنجري مع الكاميرا سربي. زيد كان بغيها. اسمع لي اش غنقول لك سير لبيت الماء حيد هاد الحوايج حطهم ولبس هاد الحوايج. لا حوايج خلينا نجاوب على مزينات وخالد. بغيت نهضر معاك بغيت نهضر معاكم عاد. سير بدا الحوايج سير انا قلت لك سير حبي سير. وما قالت لي انا نمشي سير الله يرضي عليك راضيه عليك انايا حماق عليك انا. لا ما كاين والو كاين الخير ان شاء الله. بغيت نقول لك ان شاء الله جمع الوالد الوالده اخوك وجاو عندي الصالون. بغيت نقول لكم شي هضره. سمع الدري بغى يقول لك بغى ياخذك يتزوج ان شاء الله على سنه الله ورسوله نزوجوكم ان شاء الله. جمع لي الوالد والوالده الله يرحمه. لا الوالد انا كنقول لها الوالد الوالده اخوك وجاو عندي الصالون انا بصح بغيت نهضر معاك. هي الولد دابا دابا يلا السلام عليكم. رمى نفاتك هو دابا احنا مات الدري زعما اختو ليا خليته ليا وكامل تنجيكم من الاخر. مرتك ملي غتشد هاد الورد اش ناويين ديروا به؟ وتنشدوا وحال الله وانا كنفكر ندير محلابه. محلابه تعرف ليها محلابه راه عرفوا ليها على الشلوح سيدي ومولاي وين عرفوا ليها. وغنجيب شي جوج من الجبل يخدموا معايا. لا دير شي حاجه. امي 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 فرحوا ليا فرحوا ليا كنتمشي مورانا قريب ان شاء الله. عرفتي دابا جاي انا وخالد ضاحكين ناشطين. تشكي قال لي لسه محمد قال لي خالد راه بغيتها غناخذها وباغي نتزوج بها عطيني حقي. دخل معاك والله عرفتي باش يبلي فيه ويقول لي سي محمد سيري جمعي خوك وامك بغيت نهضر معاهم. واش كتسنى؟ وباغي نتزوج وانا اللي يتفائل وانت كنشدوه. لا سينو نشدهم دابا قريت شي خالد صدقت. نقول لك خالد وعطي عندك هات ولا ها تحب بحالك انت. انا كلشي ما نال نقول لها الهضره ما تعاودش معايا. بغيت نشوف الوقفه ديال خالد لو وقفس محمد قال لي بيع وعطاني حقي باغي ناخذ هذه كنموت عليها. انت بغيتي تنسول خالد بعدا عندو الوقفه. عندو الوقفه خويا ملي عندو الفلوس عندو الوقفه وطور وجري. لا الوقفه غيتعلم هو السكر كيتسنى حنا وخليو الناس يتسناو. لا ويلي لا هو الاول هو محمد. اهلا مرحبا هلا جبتهم سي محمد. مزيان لا بخير الحمد لله الله يحفظك. والله لا بخير الله يحفظك. خلي قاد لك اسمعوا لي اش بغيت نقول لكم الله يرحم الوالدين. سمعوا وي ما سمعنا لك حتى ما بغينا نسمعوا هذا الشيء كثر وبغيت نحطوا النقاط على الحروف. ماشي والله لا قلتيني كل واحد قلتيني على المرتبه ديالك. داك الشيء اللي كاين وليدي سمحوا لينا الله يرحم لكم الوالدين والعقل كبير حتى هو الحمد لله ان شاء الله يوليو الشوار عاوتاني المره الثانيه ويكون خير ياك فاطمه الزهراء. هي طبيعه الحال انا نبدا بك فاطمه الزهراء. مرحبا انا يا خالد ما يليقش لك مريض مسكين مهلك. قابل عليه قابل عليه قابل عليه انا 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 دواه قابل عليه وفاهمه انا وياه عاجبني هكا هو باغي هذا براسه مخليه نرجع ليها ان شاء الله. ندوز لك تي خالتي. اييه وليدي سمعوا لي مزيان اش غنقول لك. هذاك الشيء اللي كديري فيه خالتي تي تي دوكا وليتي شيخه تمشي تغني في العريس. باش وايا انت شيخه ومع ولا دابا مشهوره في تيك توك ولا يشوفوك الناس في الفيديوهات ولا يشوفوكم الناس وانت سبحان الله. شوف انت اختك امك خدامين عليك انت انت شكون؟ اسمع لي اش غنقول لك الله يرحم لكم الوالدين. انت اللي غتسمعنا وبغينا نقول لك دابا هذا الشيء كامل اللي كتقول لنا شكون اللي قالوا لك؟ عرفتي لك هذا الشيء اوليدي هذا الشيء كذوبه يكذبوا علينا والله يلقيها ليهم. امين هذا نقول العبيه اللي ما حاملين علينا الله يرحم لك الوالدين. بغاو يخلطوا بيناتنا ولاقيو لينا السلوك. حسدونا حسدونا الكفاره بالله. عرفوا لي بغات ناخذ خالد داروا لك شي شي والله العظيم هادشي دابا بلا ما بقاو تمرضوا عليا الله يرحمك الوالدين. واحد النهار كنت مريح ولا نهز التليفون وانا نصوم. الو السلام عليكم. كي داير اخويا؟ انت كي دايره؟ لاباس الحمد لله. انت ما كاش واقعه صح؟ كي داير خالد؟ لا بخير. انت ما خلعتيناش كاين
انا نعاود لك اش كاين. مهمتي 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 وحنا يا محنسرين في دريه تغني وحنا عندنا في قلب الدار اختي. شكون هي خوتي؟ يا ويلي غادي الكوزينه نسمع لك عمان الكدندن. واش من صوت امي واش من صوت امي شيري كي غنات معانا هي كتغني وهي ودي من نسمعها ولكن كيسحب لي عشي مخدمة تليفون ولا مخدمة شي راديو. والله يا امي تصوتها عندها الصوت واعر وحنا ما كنقلب شكون اللي غتخدم معانا وخدم انا وياك وهي خيرنا ما يدي غيرنا وهي تحت باطنا ما غتقول لك لا بغيت لا والو تاكل وتشرب وتجي تريح. ديما نسمع العيطه وعيوط هما ولكن ما كان ديما نجي ما نقولش انا هذيك الهويعه كتعدى داك الصوت. حنا اللي هويعه اللي شحال من عام وهي ساكنه معنا وما عارفينش. عرفتي اش غديري؟ نجيبي داك البن ديالو جيبي دوك التعارج وعيطي عليها. وعندك ولدك يبدا يقول لك هامتها خرجي في عيني. لا والله دي نوضي ماشي دي فلوسي عداهم دابا يديهم بعد مرتو كتغني. راه تقول لي راه فيها الصرف يقول لك الدور كديها. انا غنهز التعريشه والبن ديالو ونسبقك. سيري انا جايه سيري. لا لا دجاجه بكمونه هادي هي عاد دايره على جنابنا وحنا نقلبوا. بارك الله بنيتي على صويت عندك وخازنا علينا مالكي اش تسالينا؟ ما عندي لا صوت لا والو حتى خالتي. واه عرفتي شنو هو صوتك؟ الحنجره الذهبيه عندك عرفتي انت الا شافك شي حد فتي ام كلثوم. ام كلثوم ديال مصر حنا ام كلثوم ديالنا ديال المغرب عرفتي لا صوت عندك غير تشري بالفلوس. خالتي ما نكذبش عليك انا راه ما عنديش مع هادشي ومن صغري كان مبري فيها با الله يرحمو خوتي. وهاتي قلتيها الله يرحمو وخوتك الله يسهل عليهم. انتي دركا راه وليتي مرت الراجل ما بقى يسول فيك لا خوتك لا حماد لا محمد سيله المسطيه. علاش خازنا داك الصوت ما تعرفيش تاخدي فيه فليسات؟ لا لا انا ما قدتش على هادشي ما نعرفش ليه. تعلمي وتعلمي تي عكاسه لما خازناه وتي عم خشيه فداك الدراج لا خدمه لا ردمه وديري فلوس غتولي من هنا حتى لهنا بالذهوبات. فين يبالك خوتك من هنا حتى لهنا يبالك الذهوبات؟ فين يبالك باك الله يرحمه؟ ديري شويه عقلك الله يرضي عليك. صوتك راه يدخل الفلوس ما كبليتي مضيعاه. اش تسالي راسك واش تسالينا معاك وحنا نقلبوا على وحده بالريق الناشف حتى الا جبناها ما تجيبش حتى 200 درهم وانت راه كتجيبي الالوفات والمئات الف ريالات والملايين. خدمي عقلك خدمي عقلك الله يرضي عليك بنيتي. مالك يا خازنه ما غتخلصي عليه ما غتكريه ما غتشريه. الحمد لله عطيك ربي واحد الصويت نجيب بيه طريف ديال الخبز. انت ما غتجيبيش الخبز بنيتي انتي راكي غادي تجيبي الحلاوي وغادي تجيبي البساطه وغادي تجيبي اللحومات. مالك وخدمي عقلك ما كاين لا تبقى تمصي عليا فين ما عرفت ما نقول لك اخاتي ما عندك ما غتقولي. نوضي جمعي النوضه ونوضي نديرو واحد الليله احنا بيناتنا حتى تلقي داك الصويت مزيان وراه عندنا واحد الخدمه او تعالي تشوف. غتولي انت تطلبي تقولي خالتي نوضي نمشيو خالتي فين هي الخدمه. ما تبقى تمسي عليا داك الفيلم الطريقه تقولي شاد دينك الحلاقم خلي لي قرايه جيت تكراني باغاها محتاجاها تنفكر. ما شوفي هادشي ما فيهش التفكير وصافي خالتي ولي ستي فيه تكبر عليا بنت العروبيه الاخرى وتي تكبر عليا عطاك الله صوت ما عطاش لنا حنايا هز عليا ماخك بحال غادي نعزو تي مالك شنو غادي تقعدي وقت ما نديش مع النوضه. لا لا اه غير الوالد شكيت هاد الطعريش ها ها المراه عندك راه تلف اللي ما يتلف مالك عطا لينا وعرفت بحال غادي نعزيو كما غادي عندكم لاق جايه معنا في هادشي غادي معانا فين راه هي الكل في الكل وليدي واجب الدنيا اخبار دخلتوا معاك من الفريق اه يا ولد لها معرف صوتها على مزينات وساكت وحنا عارفنا كنقلبوا على وحده تدخل معانا كتغني باش عرفت انا راه غادي نزعل باش عرفت هانتي راه عارف هانتي عارف حياني حلي فمك شويه
ضحكي شويه. يا وليد تما كي غدا بحال هكا بحال غدا تعزل عقل لا تشي صافي. سمعنا راه خاونينها. الوالده هو الوالده راه اول مره وداك الشيء عرفوك. انا راه كنحشم من الناس راه ما نقدرش قدامهم. صافي منال شوفي. انا كنحشم من الناس هذا الشيء اللي راسك تيبان كاع في الخلا وسارحه البيت. ولا كتغسلي في الماء. ما كتسوقي حتى لواحد. راه ما بقاش الوقت هذا هو وقتكم يلاه. سيري انا غندوي معاك. سيري شوف. اشنو؟ الوالده. بلا ما نوصيك عليها. وي تتوصيها. هذا حسستي لا تقول غادي ندخلي لهاد الولد. تحكي والناس راه شوف هذاك الشيء راه يعجبك الحال راه البديل صعيبه انا نزعلك لك على وستي زيدي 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 تعقلتي على البشره خليك عا خفيفه ما تقلو كاع عاد حكي وطلقي ديك الابتسامه عاد خلي هذاك الماتير طلقي الهم ونعطيك درهم طلقي البشره ونعطيك عشرة تي ما لا غادا تاخذ درهم تعلمي تعلمي طلقي الهم راكي غتاخذي الالوفات ها منين دخلوا عند الناس هذا هو وقتكم زيدي زيدي خصك تعطلنا على الناس تي زيدي تبقى تهز عليا في يدك هادشي اللي كاين شوفي على هادشي اللي عاودتي ليا سمعي ليا مزيان انا غنجي لدار بيضاء وما تقوليش ليهم اخويا جاي جاي غنجي مرحبا بك اخويا يلا حيد القطعي سير لعونك حيد الله يسهل امرك الله يعطيك صحيحتك الله يعطيك منه الشعطي منال يا سمعتوني مزيان دابا اش قلت لكم صنتوا لي الله يرحم الوالدين يعني هادشي كامل راه ما خدامش وانا اختي مشي دير داكشي انا ملي كانت صغيره كنت محرم على هادشي وبويا وامي مسكينين الله يرحمهم كانوا محرمين على هادشي حتى هي عارفين عندها الصوت وكتغني دابا الله يرحم لكم الوالدين بغيت نقول لكم جيت على قبلها وهادشي كامل درتو على قبلها ما بغيتوش اختي ما بغيتوش اختي لا بغيناها الوالده ديها نمشي بحال هادي للبلاد وداك الورش وما كاين لا ورث لا والو شنو درنا لكم مقالب هادشي دابا هادشي درنا لكم مقالب ياك وخالي درام ري اللي تقاولب علينا دابا انا جيت هادشي قلت لك وهادشي اللي كديري فيه خالتي راه حرام راه عيب وعار واش نتي امراه وهذه امراه خدامين على هذاك الدكا ها هو دا ماشي راجل اشنو تعطيوهم في الفلوس وهو مريح وانا واش راه ما يبغي الا الله عنده وحشومه انا كون كان عندي الاراضي والله تنعطيكم الفلوس ندير لي شي مشروع فين يعيش ولكن ما كاينش دابا بغيت اختي مرحبا ما بغيتوش اختي عطيوني اختي ونمشي بحالاتي وا سي محمد كلامك هو الكبير وعلى راسي وعينينا ولكن اخويا راه هذا اللي عطى الله انا مرات تزاديت بقيتش ما كتصرف عليا وهذه هي المهنه ديالها وهذه هي الحرفه ديالها وملي كبرات خشيه ولات كتعاونها راه ما عندي جاد اخويا ورختك قبل ما نتزوج بها عارفه انا شنو كندير دابا اختي ما عارفه والو اختي تعاودت ليا البلان الله يرحم لكم الوالد بلا ما بقاو تزومقوا عليا دابا الشيء اللي قلت لكم ترجل بغيتي ترجل مرحبا ما بغيتيش ترجل انت خالتي ديري عقلك لا كبرتي هاو انت باقا تدوري في العريس وانت تي سبحان الله يجيب لك الله شي ولد الناس انا خويا خالد كون كان يصلح لك ولا تنعطيه لك ولكن راه ما يكسب ما يعلن وانا راه والله انا الحمد لله راه بخير انا ما مفعيني في ماشي في زواج وهذا الشيء الهضره ديالي واش دابا باغي نختي ولا ما باغيناش وباغي وبعد مننا من هادشي الله يرحم الوالدين وتسير خدماته سير خدم من غدا غنشوف واحد السيد ديك السيمانه قال لي اجي عندي راه كاينه واحد الخدمه غادي نمشي نتوكل على الله من غدا السلام عليكم والصلاة على النبي الصلاة والسلام الزواج تاش من زواج تي باقا باغاش من زواج صافي الحاجه صافي السلام عليكم